Ja, genau. Şimdi Das Kabuli oder, Kabuli, oder genau. Bukhari? Nein, Kabuli. Kabuli. Ja, Kabuli pilav. Kabuli pilav. وها اليوم هم جينا على مطعم الافغاني، وها صاحبنا هنا هم موصي هنا. Mein Freund, was ist das, mein Bruder? Das Bruder unserer Afghanistan Kabuli Pilav kommt aus Stadt Faryab. Kabuli Pilav. Kabuli. Genau, Kabuli Pilav. Aha. Genau, das schmeckt sehr lecker mit Kartoffel, Gemüse, mit Lamm. Lamm، اها، Lamm. Und diese heute auch هذه هم مالتي هذا يقول هذا الاكله تجي من منطقتي، ما wie heißt deine Stadt؟ Meine Stadt Faryab. فارياب. هذا يقول الاكله هناك على حدود اوزباكستان، على Jawohl. حدود Kabuli باكستان. Pilav Uzbekisch von Faryab. اي، قابولي. Jawohl. وهاي اكله انا وقت البارحه اكلتها، كلش كلش طيبه، واليوم وصيت غير شيء، يعني قلنا نغير. انتم دائما شوفوا الالمان، اذا شفت ذا المطعم المان يعني المطعم اكله طيب، لان الالمان ما يجي يدفع 20 30 يورو على اكل مو طيب. هذه اهم نقطه لازم تعرفونها. ويجيبوا لك هذا مقبلات وهاي حار وما حار، بس اكل كلش طيب. بالعافيه علينا وعليكم.